السلام، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد في مطبخ ام خوله. اليوم غادي نقدموا لكم الدجاج بالسفرجل، كيجي معلك بالقرقاع معسل، كيجي خطير ما تشبعوش منه. وكنتمنى تشجعونا بواحد like و subscribe وديروا شي commentaire زوين. بلا ما نطول عليكم نبداو المقادير وطريقه التحضير. انا خديت واحد ال bol، درت فيه شوية ديال الماء، درت فيه صدر ديال الدجاج واللي غندير واحد المعلقة ديال سكينجبير، 4 ديال الفصوص ديال الثوم محكوكين، معلقه ديال الخرقوم، نص معلقه ديال البزار، وتقريبا 4 معالق ديال الملح على حسب الذوق. صافي غادي نحاول ندخل في داك الدجاج ديالي ديك العطريه مزيان، نشرملو بها مزيان بهاد الطريقة هادي. مور ما غادي نشرملو نقدروا نخليوه واحد الساعة ديال المكانة ولا شحال ما بغيتو باش يشرب من ديك العطريه. انا دابا غادي نديرو نيشان. صافي موراها غادي نشد واحد الطنجره ندير فيها الدجاج ديالي بديك المريقه ديالو داك الماء، ونخليوه يتشحر مزيان. موراها ضفت له واحد البصله مقطعه وغادي نضيف الماء بهاد الطريقة. صافي موراها ضفت واحد ربيطه ديال القزبر والمعدنوس مخلطين وغادي نخليوه تيبدا يغلي. ضفت له واحد تقريبا واحد المعلقة كبيرة ديال زيت الزيتون وصافي غادي نسدو عليه ونخليوه تيطيب على خاطرو. مور ما غادي يطيب لينا غادي نحيدو الدجاج وغادي غندير داك السفرجل في ديك المريقه نيت. السفرجل قطعته ونقيته مزيان. صافي غادي نديروه وغادي نخليوه حتى يطيب على خاطرو. غير غادي يطيب صافي غادي نديرو له داك الدجاج ونخليوه المريقه حتى تعلك لينا مزيان. بما غادي يطيب غادي نوجد معكم القرقاع معسل. هنا كنديرو القرقاع في شي مقيله بحال هكا. ضفت له تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال الزهر، وغادي نضيفو واحد تقريبا معلقه كبيرة ولا معلقه ونص ديال العسل. الا كان ما متوفرش ضيفو غير السنيده، سكر سنيده. صافي هنايا ضفت العسل وغادي نزيدو نخلطوه مزيان بهاد الطريقة حتى تطلق لينا داك العسل مع الزهر. دابا غادي نضيف القرفه. صافي مور ما يتطلق لنا داك العسل مزيان غادي نزيد واحد نص معلقه ديال القرفه وغادي نخلطوه مزيان ونخليو داك القرقاع حتى يتعسل على خاطرو واحد 5 دقائق. صافي تيبدا يغلي حتى كينقص داك الماء وغيبدا يتعسل لينا، تيجي واعر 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 بزاف خطير. صافي هنا من بعد ما وجدنا الدجاج ديالنا وجدنا السفرجل ديالنا وديك المريقه تعلكات مزيان. صافي بديت كنشكل الطبق ديالي، شكلوه كيف ما بغيتو. انا صافي هانتوما كما شفتوا غادي ندير دوك السفرجل ديالي وغندير المريقه، ومن الفوق غادي ندير داك القرقاع اللي عسلنا وغادي ندير فوقو الزنجلان. كنتمنى الوصفة ديال اليوم تعجبكم بزاف، وكنتمنى تشجعونا بواحد like و subscribe وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد ان شاء الله. وماليا نقول لكم هنتلاقاو في فيديو جديد وفي وصفه جديدة، وتهلاو في راسكم.